بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع بعض إن شاء الله في لقاء جديد. الموضوع بتاعنا ينقسم إلى قسمين. أول حاجة إيه هو السيمبل كونكشن، نمرة 2 السليب كريتيكال كونكشن أو النو بيرنج كونكشن. نبدأ على بركة الله. أولا السيمبل كونكشن زي ما حضراتكم شايفين، عندي 2 بليت على سبيل المثال. بنستعمل كونكتور يربط بين الاثنين. فبيقول لك once the force per fastener or force per unit length of weld have been determined, it is simple matter to evaluate adequacy of the connection. اول ما انت بتحسب القوه يبقى هنقدر ان احنا نعمل حساباتنا للكونكشن ونقدر نحسبها. فلو كان اللاين اوف اكشن يعني خط عمل القوه المؤثره يقع في السي جي بتاعه الكونكشن، يبقى كل عضو من اعضاء الفاستنر هياخد القيمة بتاعة اللود مقسومة على العدد. فبيقول لك if the line of action of the resultant force to be resisted but through the center of gravity of the connection, each part of the connection is assumed to resist an equal share of the load and the connection is called simple connection. يبقى في النوع ده من السمبل كونكشن عبارة عن لود موجود في السي جي بتاع الكونكشن. الكونكشن سواء كانت ويلد او سواء كانت هاي تنسايل بولت، نصيب كل بولت من دول بيساوي القوة على العدد، وده الويلد هنا. يبقى الويلد هنا موزع، بس في حالة الويلد زي ما حضراتكم عارفين فإن نصيب اللينير لينث بيساوي الفورس على إجمالي الطول بتاع الويلد، وده القطاع بتاعه. الحالة التانية برضو اللي بنقابلها اللي هي حالة التراس. امتى تبقى سيمبل كونكشن؟ زي ما حضراتكم شايفين عندنا دبل انجل اللي هي الابر كورد، وعندنا الجزء اللي هو الرأسي vertical كورد، واثنين انكلايند. السي جي بتاع كل زاوية من دول هنا عندنا دبل اور سنجل، وهنا دبل اور سنجل، وهنا دبل. هنا السي جي والسي جي والسي جي والسي جي بتاع العنصر الرأسي كلهم بيتقابلوا في نقطة واحدة. يبقى إذا الفورسز كلها كولينير، يعني إيه؟ بتتقابل في نقطة واحدة، وبالتالي نقدر نسمي إنها simple connection. الرسمة الأولانية بيقول لك typical bracing cord bolted connection using angle cord اهو angle cord. والجزء الثاني عندك تي كورد وهنا دبل كورد، فالاثنين ده من السي جي بتاع التي سيكشن، وهنا السي جي بتاع الدبل انجل، والدبل انجل كله بيتقابل في نقطة واحدة. ده الايه الموضوع الاولاني. نخش ان شاء الله على الموضوع الثاني. الموضوع الثاني اللي هو بيسموه سليب كريتيكال اند بيرنج تايب كونكشن. سليب كريتيكال يعني ما بيحصلش فيها سليب. طب ايه كانت السليب؟ سليب هي الازاحه اللي هي بتعمل لك بيرنج وبتعمل لك تير اوت وبتعمل لك شير ريزيستنس، لان الوصله بتاعتك تحت تاثير القوه، انت بتشد الوصله فبيحصل فيها نتيجه القوه بتاعت البولت انت بتسمح بنوع من الحركه، وبالتالي بيحصل بيرنج بتقدر تحسبه. يبقى من كتاب بروفيسور سيجوي ان الكونكشنز تنقسم الى بيرنج تايب حيث السليبج از بيرميتد، سامح بالحركه النسبيه بينهم، الحركه بتبقى بسيطه، او سليب كريتيكال يعني نو سليبج. بقول لك connection with high tensile bolt is classified to either slip critical connection او bearing connection. The slip critical connection is the one in which no slippage is permitted، ما بيسمحش بالسليبج. طب ايه اللي بيقاوم القوه؟ هي الفريكشن. That is the friction force must not be exceeded. In bearing type connection slip is acceptable. Shear and bearing actually occur. يبقى نتيجة المقاومة لهذه الحركة النسبية فبيتولد bearing stress ويتولد shear، بيفضل المسمار يقاوم او الهاي تنسايل بولت يقاوم لغاية ما يحصل له فراكشر بيتكسر، او بيحصل lateral البولت بيجر في الاجناب بينه وبين البولت اللي جنبه او بينه وبين الايدج اللي هو بيسموه تير اوت، فده نتيجة الحركة. طب امتى بيلجأ للسليب كريتيكال؟ فبيقول لك انه
In some types of structure, notably bridges, the load on connection can undergo many cycle of reversal. يعني اللود بيتغير مكانه، يعني عندك مره اللود جاي من اليمين شمال، مره بيحصل له reversal. In such cases, fatigue of the fasteners will become critical if the connection is allowed to slip each reversal. يعني كل سايكل هتلاقي انه يحصل لها سليب مره لليمين، وبعدين بعد كده يحصل سايكل واللود يتغير فيحصل سليب مره للشمال، فبيحصل لها فتيك، اجهاد، اللي هو بيسموه الاجهاد الكلال، وبالتالي بيسمح باستعمال السليب كريتيكال كونكشن. طيب in most structure however slip is perfectly acceptable and bearing type connection is adequate. وبيقول لك ملحوظه ان A307 بولت are used only in bearing type connection. بيقول لك ان دي محتاجه الى proper installation، يعني تركيب جيد ومينتنس طبعا. فبيقول لك this installation produces a snug tight condition referred to earlier، اللي هي الجزء اللي هو بتاع البيرنج كونكشن. طب ايه العناصر او ازاي تقدر تحسب النومينال فورس بتاعه السليب كريتيكال؟ فبيقول لك عندنا قانون ان ار ان بيساوي ميو دي يو اتش اف تي بي ان اس. شويه عناصر كتيره هنبتدي نتعرف عليهم واحده واحده، بس اول حاجه عايزين نشوف اسماء العناصر المكونه للكونكشن. لما ساعات بتلاقيها حضراتكم كاتبينها في المراجع احنا مش عارفين ايه يعني ايه بلايز. بلايز يعني جزئين اللي ايه اللي انت عامل بينهم كونكشن فبيسموه بلايز. تمام. الجزء ده اللي هو التقاء السطحين دول بيسموه فيينج سيرفيس. فانت اللي هو احنا بنسميه السنجل شير، لما يبقى سطحين بتعمل لهم كونكتد مع بعض على سنجل شير، فيبقى ده وان فينج سيرفيس. يبقى ده اكسبريشن جديد اللي هو الفينج سيرفيس. وده الحاله بقى بتاعتنا ان احنا لازم نعمل بريتنشننج، يعني هنفضل نعمل قوه بريتنشن زي ما اتفقنا قبل كده. الراجل اللي هو بيغير العجله بتاعته بيثبتها في العربيه بيستعمل دريل وبيعمل بيجيب المكنه بتاعته اللي متصله بالكمبريسور ويفضل يعمل روتيشن جامد بالنسبه للجزء بتاع الاطار، وبالتالي يعمل تايتنينج لهذا الجزء. فعمليه البريتنشنينج ان انت بتعمل تايتنينج بين الجزء الفوقاني والجزء الوشر والنط، بتجيبهم مع بعض، فكأن انت بتعمل انتروديوس لفورس زي ما هنشوف بعد كده ان شاء الله. يبقى هنا الجزء السفلي ده ادي قطعتين مع بعض تحت تاثير فورس وفورس، فبيحصل تايتنينج، يفضل يعمل بريتنشن وتايتنينج، فالجزئين دول جم على بعض، فكأنه أثر بقوة نورمال فورس من هنا ونورمال فورس من هنا. وزي ما احنا عارفين انه بالنسبة للفريكشن بس كان في الاستاتيك، يبقى عندك كتلة او وزن بتأثر على سطح، فلو هذا السطح أملس طبعا الانزلاق يبقى سهل، لكن لو السطح خشن شوية يبقى بيتولد معامل اسمه ميو، والمعامل ده اللي كنا بناخد بنقول الهوريزونتال فورس بتساوي ميو في الدبليو. ولو ان قيمه الميو في الدبليو ده انت عمال تزق بقوه عايز تعمل حركه للبلوك، فلو القوه بتاعت الزق بتاعتك تغلبت على الميو يبقى ميو دبليو، يبقى يبتدي الكتله او الجسم ده يبتدي يتحرك. وكانت المسائل زي ما حضراتكم عارفين كانت مسائل موجوده على سطح افقي او على سطح مائل، يقول لك انه الستاتيك فريكشن ودايناميك فريكشن. الستاتيك فريكشن اللي هو بيقول لك ان البلوك على وشك الحركه، وكنا بنحسب المسائل بنجيب الوزن ونشوف زاويه الميل ونشوف القوه ريزيستنس سواء كانت ساين الفا ونحسب الكلام. ادي قوه ال ان، وادي الفريكشن اللي هو معامل من ال اللي هو الميو ان، حيث ال ان اللي هي كميه البريتنشن اللي موجوده، وده قطاع في البولت والتقاء 2 بولت مع بعض. تمام. فبيقول لك ده slip critical bolted connection can be designed to resist، انه بيقاوم القوة الشير الناتجة
باستعمال عن طريق الفريكشن. يبقى الفريكشن اللي هو الميو ان ده بيقاوم القوه البي اللي انت بتاثر بيها على الكونكتور. الموضوع بيفضل ماشي تمام زي ما اتفقنا انه زي البلوك بالظبط. لو انت القوه الافقيه لم تتجاوز الميو دبليو يبقى الدنيا تمام ومش هيحصل حركه للبلوك. كذلك الامر هنا سليب كريتيكال، كل ما القوه بتاعتك اقل من الميو ان يبقى الجزء بتاع الكونكشن ده هو سليب كريتيكال، ما بيحصلش فيه ديفورميشن. لكن لو انت ابلاي بلود زاد عن الميو ان هيحصل سليبج وتتحول السليب كريتيكال بولت الى بيرنج تايب اللي هو النوع بتاعنا اللي احنا اتكلمنا عليه اللي هو السناج تايس بولت. بيقول لك however slip will occur when the friction force is less than the applied shear force. يبقى الابلايد فورس تغلبت على الفريكشن اللي انا جايبه يساعد، وبالتالي after slip occurs the connection will behave similar to the bearing type bolted connection designed earlier. الكود بيقول لك bearing stress and tear out strength shall be checked for both bearing type and slip critical. يبقى انت بتحل وبتصمم السليب كريتيكال رغم انه ما بيحصلش فيها سليبج نظريا، لكن انت مطالب بالكود ان انت تحسب قيمه السليبج بتشيك على البيرنج والشير زي ما حصل في الجزء الماضي بتاع. طيب المعادله الكبيره فيها ميو اللي هي المين سليب كوفيشنت بتساوي 3/10 في كلاس A. طب ايه كلاس A؟ اللي هو the one with clean mill scale. mill scale is iron oxide that forms on the steel when it is produced. يبقى نظيفه ما فيهاش الايرن اوكسايد اللي موجود نتيجه الفابريكيشن. ومعامل اسمه الدي اللي هو الريشيو بالاكشوال بولت بنتريشن سبيسيفيك مينيمم بريتنشن، وبالمعامل ده بيساوي 1.13. اتش اف حاجه اسمها الفيلر فاكتور، وهنشوف ان شاء الله ايه هو الفيلر كمان شويه. التي بي اللي هي المينيمم فاستنر تنشن. ايه المينيمم فاستنر تنشن؟ اللي هو البريتنشن فاليو اللي انا بعملها زي ما احنا بنقول الدبليو بضرب في ميو دبليو، يبقى انا محتاج ايه قيمه اللود عشان احسب الميو بتاعه، يبقى ده اللي هو البريتنشن فورس. الان اس اللي هي النمبر اوف سليبج بلان او الفينج بلان اللي احنا لسه متكلمين عنها، ان هي سنجل شير ولا دبل شير. معامل الفيلر فاكتور اتش اف accounts for the presence of the filler blade. وادي المعاملات اهي بتاعتنا. لما بيستعمل الار ان اللي هو الميو دي يو اتش اف تي بي ان اس وعايز يصمم دلوقتي ال ار في دي، الفاي بتساوي 1 والاوميجا 1.5 في حاله الستاندرد سايز شورت سلوتد هولز بيربنديكولار دايركشن اوف هورس، مع الاوفر سايز او اللونج سلوتد يبقى المعاملات بتاعه الفاي او الفي والاوميجا مختلفه. الديو زي ما اتفقنا اللي هو 1.13، الميو بيساوي 3/10 في الكيس دي. واحد اذا استعملت واحد فيلر او ما استعملتش يبقى المعامل بتاعه 1، و 2 or more filler between connected parts 85%. التي بي اللي هو زي ما قلنا البريتنشن فورس، والان اس اللي هي النمبر اوف شير بلانز. هنا برضو بيستكمل ان في 2 كلاس، في كلاس A اللي اتكلمنا عليه، وممكن يكون الكلاس A ده unpainted clean mill or plastic cleaned surface with glass A coating. ممكن يعمل له ساند بلاست عن طريق الرماله وينظف السطح بتاعه ويعمل له سبيشال كوتنج فبيسموه كلاس A كوتنج. او النوع الثاني اللي هو الكلاس B ما بيدهنش unpainted plastic cleaned surface او plastic cleaned surface مدهون بالدهان بتاع كلاس B كوتنج. طيب نشوف بقى موضوع الفيلر. قدام حضراتكم دلوقتي عمود، العمود مكون من جزئين، هنلاقي التخانه اللي على اليمين هنا اقل من التخانه اللي على الشمال، فانت بتستعمل حشوه عشان تعوض فرق التخانتين دول مع بعض. الحشوه دي للجماعه اللي شغالين في الستيل ساعات بيسموها شيم بليت او بيسموها فيلر. فبيقول لك the right
where the outer dimension of the connected column section vary. لما السكشن هنا بيفرق مع السكشن هنا، وانت عايز تعمل كونكشن، ده البليت بتاع الكونكشن، وهنا حاطط بولت وحاطط بولت سواء كان يمين او شمال، التخانه اللي فوق اقل من التخانه اللي تحت. طب عشان تعمل كومبنسيشن، عشان اللوح اللي بيعمل كونكشن يمشي الايند، محتاج تستعمل فيلر. فوجدوا ان الفيلر دي التخانه او الحشوه بتاثر على معامل فريكشن، لان السطحين دول مش الايند مع بعض، وبالتالي فادخلوا هذا المعامل. وقال لك it is permissible to introduce finger shim up to ربع inch thick into slip connection with standard holes. بالنسبه لموضوع الشم، انا اشتغلت مره في مشروع سابقا كان عندنا tubular column connection وبتعمل بيز بليت، صبيت الخرسانه مصبوبه، ومفروض ان انت بتحط جراوت بين البليت وبين البيز كونكريت، فبيستعمل شمس او حاجات تخانات رفيعه بتملى الفراغ، لان سطح الخرسانه مش مستوي وانت مظبط البليت عن طريق المساحه. فبتيجي بعد كده بتظبط الشمس او الفروقات دي، بتفضل تحشي بالجناب، وبعدين بتعمل جراوتشنج، سواء كان بتستعمل كومباكسترا HF او اي نوع من انواع الجراوت. برضو لقطه تانية بالنسبه تبان لنا اكتر من كتاب البروفيسور ألان ويليامز، عندك بليت كبير وعايز تعمل له كونكشن ببليت اخر لكنه اقل في التخانه، ادي الفيلر هنا باينه، عشان تخلي السطح من فوق اللي هو الفينج سيرفيس الايند، بتحط الحشوه دي، وده الكونكتور، ودي مجموعه البولتات اللي انت بتربط بين الاثنين. ده مثال اخر. هنا الجدول اللي هو تيبل G31 بيدي لك المينيمم بولت بنتريشن، بتخش على الهاي تنسال بولت بقطر 1 انش مثلا، جروب ايه زي ما احنا في 325، يبقى على سبيل المثال محتاج 51 كبس. واذا استعملت جروب بي لنفس القطر محتاج بريتنشن فورس 64 ازيد. زي ما احنا شايفين انه البولت بريتنشن شغال ب 325 490، اما الايهات اللي هي الاقل او الريفتس لا يسمح باستعمالها. اشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.